طبعا يختلف لان الناس عندها ايه عايز تحس بالاعياء، عايزه تعيش بس تعبانه وتدور ده الفسيخ وده المره دي العين الصغير حاجه ده حاجه كده يعني الناس عايز تطلع من اللي هي فيه شم السنين يعني فيه وتربيه والكلام ده. الباقي يا ابو احمد بقيت المية؟ البيت يا عم 35.